تحقيقا لمعاني التكافل الاجتماعي والأخوة في الدين، كما جاء بذلك كلام الباري سبحانه في قوله تعالى: إنما المؤمنون إخوة. وجاءت السنة المطهرة داعية لتلمس حاجات الإخوة، لأن المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا. من هذا المنطلق كان مشروع كسوة ودعوة، والذي نفذته جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بتندحة بهدف تخفيف وطأة الشتاء على الجاليات العربية وغير العربية في مركز تندحة، وزعت من خلاله 1000 حقيبة ل1000 مستفيد، فاجتمع أثر الدعوة ودفء المشاركة، وتكونت من التالي: حقيبة دعوية، بيجامة، وشاح، جورب، قفاز، قبعة رأس. إجمالي تكلفة المشروع 30,000 ريال. قيمة الحقيبة الواحدة 30 ريالا. نسأل الله جل وعلا أن يجزي كل من بذل وأسهم في هذا المشروع خير الجزاء، وأن يبارك لهم فيما قدموا، ويجعله لهم ذخرا يوم يلقوه، إنه سميع مجيب. كسوة ودعوة، جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بتندحة.